شفت شخص هيج وهيج مواصفاته، وانا ما صدقت. قالت له هسه اخذ جهالي واروح ارجع يعني محافظتي، ما ابقى ولا دقيقة هنا. طبعا ابو سارة قالها اخذي بنتك وابنك وبقى واحد من الولد يمي، يعني ولد من جهالها بقى يمه. بعد ما ام سارة رجعت لبيتها ابو سارة بقى. ابو سارة يسولف يقول ورا ما ام سارة راحت، يعني ورا كم سنة، قال لابنه روح سوي لي نارجيلة. الغرفة اللي موجودة اللي ماتت بها سارة نفس الغرفة، قال لابنه روح جيب لنا من يمها، يعني النارجيلة جيبها من فوق وتعال. بعد ما صعد الابن انطبق الباب طبقة قوية، ابو سارة انفزع.